اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. في مشهد إيماني مهيب تسمع هذه التكبيرات التي تصدح بها الحناجر لتهتز من عظمتها أركان الأرض والسماء في عرفات الله، حيث يحتفل العالم الإسلامي في 9 من شهر ذي الحجة بوقفة عرفات ركن الحج الأكبر. وتبدأ مناسك الحج بالإحرام، وهو الركن الأول من أركانه ونية الدخول في هذا النسك، وتكون ذروة تلك المناسك في يوم 9 من شهر ذي الحجة يوم عرفة الذي يصعد فيه الحجيج على جبل عرفات. وعندما ينهي الحجيج مناسكهم يحتفل العالم الإسلامي في اليوم الذي يليه بعيد الأضحى في كافة أنحاء العالم بأداء صلاة العيد فجر اليوم الأول، ثم ينتشرون ليقوموا بذبح أضحياتهم. وخلال خطبة وقفة عرفات حذر مفتي عام السعودية الشيخ عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ قادة العالم الإسلامي من مخاطة من وصفهم بأعداء الإسلام لتقسيم الأمة، داعيا المسلمين إلى الحفاظ على أوطانهم والتمسك بالقيم الإسلامية. وصعد حجاج بيت الله الحرام على جبل عرفات وسط منظومة أمنية قوامها أكثر من 100,000 رجل من مختلف القطاعات انتشروا لتأمين انسياب حركة الحجيج، وفي ظل وجود كاميرات أمن منتشرة داخل المشاعر المقدسة لإسعاف أو إنقاذ أي حالات طارئة. وقالت السلطات السعودية إنها وفرت الخدمات الطبية والإسعافية والتموينية في مختلف أنحاء المشاعر. وأعلنت السلطات السعودية أن عدد الحجاج القادمين من خارج المملكة لأداء مناسك الحج هذا العام بلغ ما يقرب من 1.5 مليون حاج، بانخفاض قدره 21% عن العام الماضي بسبب استمرار أعمال توسعة الحرم المكي، فيما ذكرت بعض التقديرات أن عدد من وقفوا على جبل عرفات 4 ملايين حاج. رضوان خطاب، النيل. دائما لا تكون هذه المناسبات ذات الروحانية العالية. هذه الأيام المباركة هي فرصة كبيرة سانحة للترفع على الاختلافات وكذلك لتذويب أي فوارق ربما تكون موجودة سواء كانت اقتصادية أو اجتماعية أو غير ذلك. نجدد التحية بضيفنا الشيخ إيهاب خيري من علماء الأزهر الشريف، ويعني أبدأ معك فضيلة الشيخ حول ما يمكن أن نقوله في مثل هذه الأيام المباركة في هذا اليوم بالغ الخصوصية حج يوم عرفة. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. أود أن تسمح لي حضرتك أن أتوجه بالتهنئة إلى جميع أفراد الأمة الإسلامية في جميع بقاع الأرض وإلى المصريين بصفة عامة. هذه المناسبة العظيمة وهذا المشهد العظيم، مشهد الوقوف على عرفة، كما ذكرت حضرتك مختلف الأجناس والأعراق مع اختلاف الألسنة والألوان، الغني مع الفقير، الوزير مع الغفير، الكبير مع الصغير، الكل يقف يعبد ربا واحدا، يتجه إلى قبلة واحدة، يقف في زمان واحد في مكان واحد. كل هذا يدعو الأمة الإسلامية جميع أفرادها إلى الترفع عن الخلاف الممقوت الذي يسبب العداوة والبغضاء بين الناس. ويعلم الجميع أن سنة الله في خلقه أننا مختلفين في الآراء، وهناك فرق بين الاختلاف والخلاف. الاختلاف هذا سنة الله في خلقه، ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. أما الخلاف الذي يثير العداوة والبغضاء والشحناء في النفوس فهو المرفوض تماما. الإنسان قد يختلف مع إنسان يحتفظ برأيه لنفسه دون أن يثير شحناء في صدر الآخر. هذا المشهد العظيم يجب أن نتعلم منه، لأن الفرائض في الإسلام شرعت بمقاصد أخلاقية سامية. يعني نؤدي الفرائض في الإسلام من صلاة وحج وغير ذلك لمجرد تأديتها، إنما نؤديها بمقاصدها الأخلاقية السامية. ومن المقاصد الأخلاقية السامية لفريضة الحج هو الترفع عن الجدال والخلاف وتعلم روح الإسلام في الإيثار، لأن للأسف كثير من المسلمين يتعلمون أو يأخذون فكرة عن الإيثار بأنه إيثار مادي، مع أن الإيثار إيثار مادي وإيثار معنوي، وهو ما نحتاج إليه في زماننا خاصة. قد أختلف مع حضرتك في بعض الأفكار، أتنازل عن فكرة قد يثبت الزمن لي أنها خطأ بعد وقت،
أو بعد مرور وقت من الزمن، من أجل أن تتوحد صف الأمة، من أجل أن يوحد أبناء الوطن الواحد. من منا يعني يرنو بنفسه إلى هذه الأفكار السامية والأخلاق والمقاصد التي يعني يهدف إليها الإسلام من خلال الشعائر وخاصة فريضة الحج؟ يعني من منا يقدم المصلحة العليا للوطن على كل السمو بالنفس وإنكار الذات، غير ذلك من الفضائل يكرس لها الحج بصفة عامة. يعني سؤالي عن حكمة تمييز الله سبحانه وتعالى لهذا اليوم على وجه التحديد من أيام الحج. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول الحج عرفة. نعم. لأنه كما يعني يقول كثير من العلماء يتحقق في الوقوف بعرفة مشهد إيماني عظيم. الكل كما قلت لحضرتك وذكرت يقف في وقت واحد، في ساعة واحدة، بزي واحد، يدعون ربا واحد، في وقت واحد، وحدة مكانية، وحدة زمانية. الكل ترك متاع الدنيا وما فيها. قد تكون بعض المناسك يعني تأدية بعض المناسك الأخرى البعض يتأخر عن البعض أو البعض يتباطأ بعض الشيء، لكن في وقفة عرفة خاصة هناك ساعة معينة الكل فيها وقوف، أعينهم إلى السماء، أيديهم يعني يدعون الله سبحانه وتعالى، بأكف الضراعة يسألونه الرحمة والمغفرة. هذا المشهد العظيم يعني يظهر وحدة المسلمين والتي تكمن فيها قوتهم، ويظهر أيضا الحب المتبادل بين المسلمين على اختلاف أجناسهم وألوانهم وأعراقهم، ويظهر النظام الدقيق في أداء هذه الشعيرة. يعني حضرتك تشوف يصعدوا إلى جبل عرفات بانتظام، ثم النفر إلى المزدلفة، كل هذا ثم يعودون للمبيت في منى. كل هذه الشعائر في الحج تؤدى بنظام وتؤدى. فهل انعكس ذلك على واقعنا سواء للحاج أو غير الحاج؟ عندما ينفض هذا الجمع وتنتهي هذه اللحظات أو هذه الساعات أو هذه الأيام المهيبة، يعني كيف يمكن لهذه القيم النبيلة أن تبقى متكرسة في نفوس المسلمين جميعا في وقت نحن فيه في أمس الحاجة إلى ذلك؟ نواجه كثير من الفروقات، مخططات أيضا لأعداء الإسلام لتقسيم الأمة الإسلامية جمعا. نعم حضرتك، المشهد الرهيب الذي نراه الآن في عرفة مثلا، هذا المشهد لابد أن نستحضره في وجداننا جميعا، صحيح. أفرادا وجماعات وأحزابا وغير ذلك، لنسمو يعني بالمصلحة العامة للأمة الإسلامية أو للأوطان فوق الانتماءات الضيقة الحزبية والانتماءات إلى كذا أو إلى كذا. يعني لم نستحضر هذه الصورة فلن تكون لنا قائمة. ونعلم جميعا في هذا المشهد العظيم، يذكرني بأمر هام، وهو أننا مما نعاني منه حاليا في الوقت الحالي كأمة إسلامية من تشرذم واختلاف وغير ذلك. نعلم أن يعني بعض الأجانب عنا قد يعني يظهرون لنا أنهم بيدهم سبيل النجاة للخروج من المآزق التي نعاني منها، ولكن الحقيقة أن هؤلاء الأجانب الذين يعني يبرزون أنهم يهتمون بحقوق الإنسان وغير ذلك، هم إذا غضبوا علينا يحيطوننا بالفتن والمؤامرات، وإذا رضوا عنا يتظاهرون بمد يد العون والمساعدة، والحقيقة هم لا عون عندهم ولا مساعدة ولا سبيل للنجاة، لأنهم هم يريدون استعباد هذه الأمة ويريدوا أن تكون خاضعة لهم في كل شيء. لا يريدون لها عزة ولا يريدون لها كرامة ولا يريدون أن تقوم لها قائمة، وهذا يجب أن يعيه كل مسلم سواء كان حاجا أو غير حاج. فلنتكاتف جميعا، فلنسمو بأنفسنا، فنترك الخلافات الضيقة والانتماءات الضيقة. أنا يعني قد أحيي سين وغيري أحيي صاد، لكن سين وصاد وميم ونون وغير ذلك كل لا مجال عنده في الاختلاف حينما يمس الأمر مصلحة الأوطان العليا أو مصلحة المجتمع أو مصلحة الأمة. هذا ما يجب أن نتعلمه ونعلمه حتى للنشء الصغير ونستحضره في أذهاننا. من كان يتقي الله يستحضر هذه الصورة والرمزية لها. في أمس الحاجة لاستحضارها دوما، وما أدعى لذلك في مثل هذه الأيام للتعرف على المزيد من الشعائر المميزة لهذا اليوم المشرف. بالطبع. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. نتابع ويتابع ملايين المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها من كل حد وصوب وقوف الحجيج بعرفة ومشاركة كثير من الشعائر المميزة لهذا اليوم المشهود، هذا اليوم الذي فضله الله والذي ميزه الله تعالى، حيث قال الرسول عليه الصلاة والسلام الحج عرفة. يعني عودة للشيخ إياب خيري من علماء الأزهر الشريف، يعني ونتساءل يعني الجميع يبتغي المغفرة من الله سبحانه وتعالى ويتوجه إلى الله متضرعا بالدعاء، هل يحصل الصائم والداعي في يوم عرفة على نفس ثواب الحج؟ حقيقة الإنسان أو نفس المؤمنة تصبو دوما إلى الحصول على المغفرة وطلبها من الله سبحانه وتعالى. الإنسان قد يأخذ ثواب الفرائض وهو لا يؤديها، مثلا في فريضة الحج ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، فإذا لم يكن باستطاعة الإنسان أن يحج وهو يحافظ على المقاصد الأخلاقية للفرائض من الصدق والأمانة والإخلاص في العمل والبذل والعطاء، فإن الله سبحانه وتعالى ويكون عنده النية الصادقة لو توفر له السبيل فإنه سيحج، فإن الله سبحانه وتعالى يعطيه من فضله ثواب الذي حج وثواب الذي يفعل كذا وكذا من الخيرات. صحيح. لأن الله سبحانه وتعالى يحاسب الإنسان